سالا les amis ديالي، كيف ما كتشوفوا جبرتوني دابا كنحط هاد الطاجين اخر ثاني. درت شوية ديال الزيت هنايا، شوية ديال الربيع مع الثومه. ما ديوش على الصوت ديالي، صبحت مروح كما كتعرفوا دابا الجو كيمرض شوية شوية. ايوا ما عندي ما نعمل. عملت كما قلت لكم انايا شوية ديال الزيت، شوية ديال الثومه، شوية ديال الربيع، وهنايا عملت الملحة، مطيشه، الفلفله حمراء مع هاد الدمنجال شويتو صوتيتو في البوطه. ايوا نقطعو بشوية بشوية، هيدا طريفه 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 كامل حتى كيتزعلك مزيان. كنحط مع هاد مع مطيشه ومع الفلفل الحمراء شوية ديال الملحة كي مزيون. وهنايا غادي نخلط هاد الربيع والثومه مع شوية ديال الزيت، مع شوية زيت بلديه وشوية زيت رومية. كنشبرو نردو هيدا مزيان. صافي كنخلطو هاد المطيشه ديالنا مزيان، هادشي كنخلطوه كامل هيدا. كنخلطو شوية ديال الدمنجال مع مطيشه، شوية ديال الربيع، شوية ديال الزيت. صافي كما كتشوفوا هادشي ساهل، ماشي شي حاجة معقدة. كنوزو هادشي ديالنا وكنديوها للبوطه. ني في البوطه نحطوه دابا في البوطه حتى كيتشحر مزيان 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 مزيان. وانا نوريكم النتيجة النهائية ديالو في الاخر كما كيوجد، وغادي نوريكم النتيجة ديالو الاخرانية. يلا كيف ما كتشوفوا عملت شوية ديال السحتر كما قلت لكم قبيلاتي. غادي ندردر شوية ديال الليمون مع نعصرو هاي شوية من فوقي. كيجي الطاجين يا سلام يا سلام على السلام.